أظهرت بيانات حكومية يابانية اليوم تراجعا في صادرات النفط الخام الكويتي إلى اليابان للمرة الحادية عشرة على التوالي خلال شهر أغسطس الماضي بنسبة 18.1% مقارنة بالفترة ذاتها من العام الماضي لتصل إلى 3.840.000 برميل وذكرت وكالة الموارد الطبيعية والطاقة اليابانية في تقرير أولي أن دولة الكويت باعتبارها ثالث أكبر مزود نفط لليابان صدرت في الشهر الماضي ما نسبته 5.5% من إجمالي واردات اليابان من النفط الخام مقارنة بنسبة 6% في الفترة ذاتها من العام الماضي